حبيباتي، كيفكم؟ أنا مريم من قناة ملكة الموضة، واليوم رجعت لكم بفيديو جديد. راح نقلد غادة من لعبة ملكة الموضة. وإذا حبيتوا فكرة الفيديو لا تنسوا تحطوا لي like وتشتركوا بالقناة، لأنه وصلنا 1000 مشترك، وهلأ في عندنا هيك هدف جديد هو نوصل 1100 مشترك. اشتركوا بالقناة حتى نوصل في أسرع وقت. وبس تعالوا نبلش. وحطيت صورة غادة في اللابتوب قدامي، وهلأ حنبلش أول شي في اللبس. تعالوا ندور. خبروني في التعليقات كيفكم، كيف حالكم، شو عم تعملوا؟ كثير اشتقت لكم، وعم أفكر إني أسوي فعاليات كثير، لهيك راح أفتح انستغرام جديد بعد ما راح حسابي، وبعدين حأرجع لكم ونسوي فعاليات كثير ونصير هيك قراب من بعض. هلأ لقيت هيدا الفستان أو كيف يسموه، طقم، okay طقم كامل كثير حلو يجنن، من زمان كثير هو بالخزانة بس ما ألبسه كثير. وهلأ تعالوا نلبسها ال shoes، ما أتوقع أنه عندي نفسه، المهم حنسوي بالتقريب. هلأ بنات لقيت هذا، تقريبا نفس الشي باللون، وكمان الشكل تقريبا نفس الشي، لأنه ما لقيت واحد تاني يشبه تبعها. خليني نشوف هون في النجوم. لقيت واحد كثير حلو، شوفوا، ممكن تلاحظوا فرق هيك صغير بس okay، لحد هلأ كل شي تمام، وما في أشياء ثانية إلا النظارات من الإكسسوارات، وهي مش عاملة شنطة ولا إشي ثاني، فهاد كثير بيسهل علي. في عندي كثير خيارات، حنشوف أقرب إشي. مين حيساعدني هلأ؟ شوفوا كلهم تقريبا نفس تبعها. شو نسوي؟ okay حسيت انه هذا كثير حلو، او في عندي كمان خيارات اخرى. هذا لا، هذا كثير اسود، وهيدا كمان كثير حلو. okay قررت انه نسوي هذا. وهلأ بدنا نطلع من البيت، نطلع من البيت ونروح لأقرب صالون حتى نسوي الميك اب. شوفوا كيف المصورين هيك. وعلى فكرة وصلنا 10,000 متابع أو من المعجبين في اللعبة، شوفوا كثير حلو هيك عم يصوروني. وهلأ بدنا نهرب بسرعة من هدول المصورين ونروح لصالون النجوم. أسامة عم يسلم عليكم وعم يخبركم حطوا like للفيديو واشتركوا بالقناة، وتعالوا نكمل. تعرفوا كتير اشتقت للمهمات باللعبة، ما في مهمات، بس تعرفوا امتى بيجوا المهمات؟ بيجوا المهمات بس يكون في حدث، بس هيك بالمناسبات مثل العيد ورمضان. كم حأظل أستنى؟ ما بعرف. المهم هيدا هو الوجه، مع هي شوي سمرة فهاد كثير حلو. بالنسبة للروج، لونه بنفسجي، لا هيدا كتير غامق وهيدا كتير فاتح. على مهلنا، على مهلنا، على مهلنا. كمان بنات بعدين حطلع كم تعليق في الفيديو، نسيت لا أخبركم، من زمن ما طلعت تعليقاتكم وبعدين حرد عليكم. شو رأيكن هيك؟ دقيقة، هيك بحس انه بيشبه. حلو، تعالوا نسوي الحواجب. لا، نسوي الشعر أول شي. كثير حبيت هيدا التحدي لأنه كثير سهل، وإذا بدكن أقلد أي شخصية أخرى ضروري تبعتوا لي صورتها في السناب شات حاليا. وين التسريحة؟ التسريحة ما أنا موجودة هون، فلازم أروح لمحل تاني. okay، هيدا هي بالضبط. نغير اللون. wow، كثير حبيت الشبه، wow يعني جدا حلو. هلأ نسوي الحواجب هيك، اللون غامق. أحس أنه لازم أغير لون الشفايف حتى يكونوا كتير قريبين من بعض. كمان العيون بيختلفوا، بس لأنها عاملة نظارات مش حأقدر أشوف. شو رأيكن؟ ضروري تكتبولي الأشياء اللي نسيتها والأشياء اللي ما جبتها نفسها. صحيح إنه ما راح أعيد التحدي، بس لازم تنبهوني. شو رأيكن؟ عيونها هيك بالبني. وهلأ هيدي كانت النتيجة، فرح انهيها. ترى شو رأيكن؟ تعالوا نطلع لبرا. wow جدا حبيت. تعالوا نشوف وين ممكن ألاقي غادة. أتوقع أنه ممكن ألاقيها بهدايا المعجبين. ممكن ألاقيها بهدايا المعجبين أو ما بعرف. اكتبولي وين ممكن ألاقي غادة، لأنه بدي أشوف نسبة الشبه تقريبا هيك. ما هي هون؟ هي ما هون. تعالوا نشوف. لا مش ممكن تكون هون. هارم، أين أنت يا غادة؟ ممكن تيجي غادة؟ أنا بدي أشوفك. ممكن لاقيها بوكالة المشاهير، ممكن مثلا. لا شوفوا النتيجة قديش حلوة. كثير حلو لأنه كملنا الفيديو، يعني كملنا التحدي دغري، فنسوي أشياء أخرى. تعالوا نلعب هدايا المعجبين وممكن نربح إشي من الحدث. يلا نختار أول وحدة. صار لي زمان ما جمعت الجواهر، عم أفكر إنه أرجع أجمع مجوهرات لأنه كثير عم يروحوا في هدايا المعجبين. ها لا هيك كثير، ما راح نكمل. هلا بدنا نطلع. هلا بدنا نطلع لأنه كثير صرفت مثل ما شفتوا. سحوبات الحظ ما فيها أي شي. ناخذ صورة. ذكرت ناخد صورة هيك حلوة. وهلأ راح أطلع تعليقاتكم وراح أرد عليكم. وتعالوا نبلش من أول تعليق. وقبل ما أصور هذا الفيديو نزلت لكم هيك، كتبت لكم بنات اعطوني فكرة لفيديو جديد، وإن شاء الله بكرة حصور. و اجتني بعض التعليقات. وأول تعليق، اعملي تكملة تقليد شخصيات اللعبة، وها سوينا غادة. التعليق اللي بعده، لون واحد لمدة يوم كامل. سويت هيدا التحدي من قبل كم لون، فما أتوقع أنه حأرجع أعمل نفس التحدي وما بعرف. التعليق اللي بعده، سوي يوم كامل باللهجة العراقية. هلأ لو أحكي لكم أنه أنا ما بعرف أحكي عراقي، كمان إجاني تعليق أنه أحكي بالمغربي، وأنا كثير أسفة لأنه ما بعرف كثير. هيدا الشي زعجني لأنه بدي أعملكم هذا الفيديو وما أعرف. فالكلمات اللي أعرف أحكيها مثلا شلونكم، شو أخباركم، لا لا، شلونك، شو أخبارك، كيفك، كيفك، هيك ما بعرف. ما بدي أجيب العيد بصراحة، لأنه شفتوني عملت فيديو باللهجة الجزائرية، ففكرتوا أنه أنا بعرف كل اللهجات، بس لا، لأنه أنا جزائرية فعرفت أني أحكي وباقي اللهجات ما بعرفها. تعالوا نشوف التعليق اللي بعده. اقضي يوم كامل باللون الأزرق. عملت تحديات مثل ما حكيت بالألوان المختلفة. أحبك، متابعتك من العراق، I love you. التعليق اللي بعده، يوم كامل بلون واحد. كثير منكم عم يطلب نفس التحدي، إذا عجبكم عادي بصير إني أنزل. التعليق اللي بعده، قلدي شخصيات محل أزياء ملكات الموضة. حلو. أنا قلدتها هي ومتجر الأناقة، صاحبته ردي علي سناب. okay، هيدا التحدي كثير حلو، ممكن إني أسويه بالتعليقات بالفيديوهات الجاية. يلا نشوف كمان التعليق اللي بعده، أو نغير التعليقات اللي هون ونروح ال post اللي بعده. ال post اللي نزلت لكم فيه إنه وصلنا 1000 مشترك. خليني أشوف تعليقاتكم، التعليقات الحلوة منها. أول تعليق من هيدا ال post من خديجة، بتحكي لي مبروك، شكرا كثير إلك وأنا كثير بحبك. التعليق اللي بعده، ألف مبروك من سوزان، I love you. التعليق اللي بعده آنيا من الجزائر، I love you حبيبتي. التعليق اللي بعده من هاي بعرف أنها بنوتة بس ال account باسم شخص تاني. إن شاء الله المليون. من زهراء، I love you زهراء. التعليق اللي بعده، شو هيدا الاسم؟ ما بعرف إذا صينية أو يابانية. ها، شو هيدي اللغة؟ اكتبوا لي بالتعليقات. مبروك حبيبتي، كنت امبارح أتابع فيديوهاتك وأحط لك like. شكرا. خليني أزور القناة تبعها. خلينا نشوف فيديوهاتها، هو ححط لها كم like. يلا نكمل باقي التعليقات. وهيدا آخر تعليق، ألف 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 مبروك. ألف مبروك يا عمري، أنا جنان من اليمن، love you، وتحية لأهل اليمن، وعم تحكي تستاهلي أكثر من هيك على تعبك، وشكرا كثير. هدول كانوا كل التعليقات لليوم. اكتبوا لي كمان تعليقات اللي بدكم أطلعها بالفيديو، واكتبوا لي كمان أفكار حلوة وبس. وهيك حبيباتي بنكون وصلنا لآخر الفيديو، وإذا حبيتوا الفكرة لا تنسوا تخلوا لي like وتشتركوا بالقناة، وأنا بشوفكم بفيديو جديد قريبا، ومع السلامة. I love you.